لو انت عندك كونسول سواء كان بلاي ستيشن او اكس بوكس او حتى بي سي، وحتى لو انت بتفكر تشتري كونسول او بي سي او هاند هيلد، ففي الفيديو ده هوضح لك الفروقات ما بينهم من معظم النواحي الموجوده. هنتكلم ايه اللي يخليك تشتري هاند هيلد وما تشتريش بلاي ستيشن، وليه تشتري اكس بوكس وما تشتريش بي سي، وهنعمل مقارنه شامله ما بين كل الاجهزه، وفي اخر الفيديو ده هتقدر توصل للقرار الصح في اختيارك لاي جهاز منهم، وهل انت في حاجه لجهاز تاني او لا في حاله لو عندك جهاز من الاجهزه دي. اهلا بيكم. النهارده هيكون معانا كده اجهزه كتير، وهنتكلم عن فروقات معينه فيها تخليك تقدر تقرر ايه الجهاز المناسب ليك. معانا هنا الاكس بوكس سيريس اكس، وده اخر اصدارات شركه مايكروسوفت اكس بوكس، ومعانا هنا البلاي ستيشن 5 اخر اصدارات شركه سوني، ومعانا ليجن جو لان هو من اشهر واقوى الاجهزه الهاند هيلد الموجوده حاليا، وكمان معانا الستيم ديك اللي يعتبر افضل سيستم موجود في اي هاند هيلد موجود في الماركت. وزي ما انتم شايفين كده انا موصل الاكس بوكس والبلاي ستيشن 5 على الشاشه دي عشان نقدر نعمل استعراض كامل للاوبريتنج سيستم ونعمل كمان تيست لبعض الجيمز. خلينا في الاول كده نكون متفقين ان الاكس بوكس سيريس اكس والبلاي ستيشن 5 الاثنين يعتبروا كونسولز دي معناها انه جهاز منفصل بدون اي شاشه، بتركبه انت على شاشه منفصله وبيكون ليه الاو اس الخاص بيه، وكمان مش عملي ان انت تقدر تاخده معاك في كل مكان، لازم يكون مربوط بالبيت عندك او المكتب بتاعك او ايا كان. اما الموجود هنا في الليجن جو والستيم ديك فهو بورتابيلتي، يعتبر هاند هيلد بي سي، تقدر تاخده معاك في كل مكان، وكمان تقدر تستخدمه في كل الاوضاع، تقدر تشبكه على الشاشه، وتقدر كمان تستخدمه ستاند الون زي ما انتم شايفين كده في وضع الهاند هيلد، وبيكون بالاو اس الخاص بيه سواء كان ويندوز او لينكس. لو اتكلمنا شويه اكتر عن الديزاين، فانت اكيد شايف الديزاين قد ايه في فرق. يمكن اكبر واحد موجود في الاجهزه دي كلها هو البلاي ستيشن 5، حجمه كبير جدا زي ما انتم شايفين كده، بالاخص كمان مع النسخه اللي بتيجي بالسي دي مش الديجيتال. طبعا دلوقتي اكيد عارفين ان في نسخه جديده من البلاي ستيشن نزلت اللي هي السليم، ولكن انا ما فضلتهاش لان لما شفت الكومنتس عليها لقيت فيها مشاكل زي صوت المروحه عالي شويه والبرفورمانس بتاعها مش احسن حاجه. بينما الاكس بوكس سيريس اكس يمكن هو افضل جهاز كونسول بالنسبه لي. يمكن اول جهاز من اكس بوكس اشتريه هو الاكس بوكس سيريس اكس ده، لما عرفت ان في مزايا زي الكويك ريزيوم ان انت تقدر تشغل جيم وتنتقل لجيم تاني في نفس الوقت. كمان هو على الورق كده لو جيت تشوف بالنسبه للرامز والكومبوننتس اللي فيه اقوى من البلاي ستيشن 5، وكمان الجهاز شكله سيمبل جدا مفيش فيه اي تفاصيل خالص. يمكن هو عباره عن بوكس اسود، بينما الديزاين هنا في البلاي ستيشن 5 هتلاقيه احسن بكتير، هتلاقي الديزاين بتاعه عصري اكتر، وكمان شكله مستوحى من السبيس شيب. وانا بشوف ان بلاي ستيشن كانت اقوى بكتير على مر الزمن من اكس بوكس بمراحل. بلاي ستيشن 1 و2 و3 بالاخص 3 اللي انا بشوفه كان تحول كبير جدا، وكان اقوى ساعتها بالاكسكلوزيفز بتاعته من الاكس بوكس 360. كمان مبيعات البلاي ستيشن تتخطى مبيعات الاكس بوكس، بس الاثنين فيهم فروقات كبيره، وفي منكم اللي بيفضل الاكس بوكس وفي منكم اللي بيفضل البلاي ستيشن. اما بقى لو جينا نتكلم عن الهاند هيلز، فيمكن انتوا دلوقتي بتقولوا ليه انا ما اخترتش جهاز من الاجهزه دي اللي هو الار او جي الاي وكمان الام اس اي كلو، بالاخص كمان ان الام اس اي كلو من احدث الاصدارات اللي نزلت في الهاند هيلز الموجوده في الماركت كله لغايه دلوقتي. يمكن الاثنين دول بيشبهوا بعض في حاجات كتير قوي، والاثنين عليهم نفس نظام الويندوز، ولكن هنا في اي ام دي تشيب وهنا في انتل ارك، وانا اتكلمت عنها في فيديو قبل كده هسيبه لكم في الديسكربشن. بس انا اخترت الليجن جو عشان هو اللي يقدر يمثل الويندوز بي سي او الويندوز هاند هيلد بي سي بالاخص، عشان بيجي بشاشه اكبر وكنترولرز تقدر تفصلهم منه، وكمان بيجي باقوى رامات موجوده في كل اجهزه الهاند هيلد الموجوده حاليا. اما بقى الستيم ديك انا اخترته لان هو المفضل بالنسبه لي من ناحيه الاوبريتنج سيستم. الستيم ديك فكرته بان هو مبني على لينكس زي ما قلت، ففكره ان انت تاخد الجهاز ده معاك وتدخل على الستور بتاع الستيم وتنزل الجيم الفيريفايد وتشغلها على طول، دي حاجه مش موجوده في الويندوز بي سي. الويندوز بي سي زي ما انتم عارفين كل جيم بتحتاج ان انت تظبط الكونفيجريشن بتاعتها والجرافيكس عشان تشتغل بافضل اداء، بينما هنا في الستيم ديك كل الفكره ان انت تعمل داونلود وتلعب على طول الجيم بتاعتك. يمكن هو شبه النينتندو سويتش في حاجه زي كده، لان النينتندو سويتش كل الفكره ان انت بتدخل بتعمل داونلود للجيم بتاعتك او بتدخل الشريط الفيزيكال عندك في الكونسول نفسه وتقدر تشغله براحتك. ولكن في الستيم ديك انت تقدر تعمل كده على الايميوليشن، وانا بشوف ان من افضل الاجهزه في الايميوليشنز هو الستيم ديك
بسبب طبعا برنامج الاميوديك اللي هو فري اصلا، تقدر تنزله وتقدر تشغله، وهو افضل برنامج لو انت حابب تشغل النينتندو سويتش والبلاي ستيشن 3 وكل الكونسولز الريترو التانية. وبما انه لينكس سيستم فانت تقدر كمان تدخل على الديسك توب مود وتقدر تستخدمه كانه بي سي عادي جدا، وتعمل عليه كل التاسكات بتاعتك وتعمل عليه كل الشغل بتاعك وكانك بتستخدم بالظبط ويندوز بي سي. فعشان كده انا دايما بفضل الاوبريتنج سيستم الموجود في الستيم ديك. ولكن طبعا الليجن جو عشان هو ويندوز ومتعارف عليه من ناس كتير قوي، فانت هتلاقي سهوله في الاستخدام وتقدر ان انت تعمل سيت اب للبرامج بتاعتك بشكل سهل جدا، والجيمز تعمل كونفيجريشن بتاعتها وكلها حاجات ستريت فورورد ومعروفه. ولكن يعيبه فقط ان الويندوز سيستم نفسه من الانظمه البطيئه وكمان من الانظمه اللي فيها باجز كتير ومشاكل، ولكن انا شايف ان هي بتتطور مع الوقت وهتبقى احسن في الفتره الجايه. اما بقى لو اتكلمنا عن البلاي ستيشن 5، فالبلاي ستيشن 5 كمان بيجي بالاكسسوري ده بلاي ستيشن بورتال. والبلاي ستيشن بورتال من الاجهزه اللي انا اتكلمت عنها وقلت انه احسن ديزاين موجود في اي هاند هيلد موجود حاليا. الديزاين ممتاز جدا وشكله عصري جدا جدا، وانا بصراحه كنت اتمنى كل الهاند هيلدز تكون بنفس الديزاين العظيم ده، لان الشاشه بتاعته كبيره والارجونومكس مفيش احسن من كده طبعا، وكمان وزنه خفيف. ولكن انا يمكن من وقت ما انا اشتريت الجهاز ده وعملت له ريفيو قبل كده ما استخدمتوش تقريبا الا مره او مرتين بالكتير قوي، لان ده اكسسوري فقط. يمكن انت ممكن تستخدمه في البيت او بره كمان لو شبكته على الهوت سبوت بتاع الموبايل بتاعك. كمان البلاي ستيشن بورتال ده على قد ما هو عصري جدا، الا انك لازم في الاول البلاي ستيشن بتاعك يفضل شغال على السليب مود، وكمان عشان فكره ان انت تعمل ريموت بلاي اصلا قديمه. يعني انا اقدر استخدم الريموت بلاي سواء في الستيم ديك او اي ويندوز بي سي، ولكن يمكن اللي شدني فقط للجهاز ده زي ما قلت هو الديزاين. وانا اتمنى في المستقبل بما ان بلاي ستيشن عملت اجهزه هاند هيلد منها البي اس بي والبي اس فيتا، اتمنى في الفتره الجايه ان احنا نشوف جهاز بالديزاين ده ويكون بورتابل بالكامل، واقدر ان انا انزل عليه الجيمز زي البلاي ستيشن فيتا. ده طبعا لو تم انتاجه هيكتسح كل اجهزه الهاند هيلد الموجوده في الماركت. لو جينا بقى نتكلم على الاكس بوكس، الاكس بوكس يمكن مفيش فيه اكسسوارات كتير. يمكن كل الاكسسوارز الموجوده للاكس بوكس هو في الكنترولرز بتاعتها، وانا شايف ان الكنترولرز بتاعتها ممتازه جدا، بالذات الاصدار ده اللي هو الاليت اديشن اللي بيجي بديزاين ممتاز جدا، وكمان بطاريه رهيبه جدا بتقعد معاك بالايام وبنسى امتى اخر مره شحنتها. يمكن الارجونومكس والماسكه نفسها بتكون بالنسبه لي اريح شويه في البلاي ستيشن عن الاكس بوكس، وكمان البلاي ستيشن كنترولر فيه مزايا كتير في الدول سنس زي التريجرز اللي هنا اللي فيها ادابتيف تريجر كده لما تيجي تدوس عليها تحس بريزيستنس. كمان الهابتكس اللي بتجيلك منه ممتازه جدا جدا ومش موجوده في اي كنترولر تاني كمان، وبتديلك تجربه مختلفه جدا في الفايبريشن. الفايبريشن هنا طبيعي جدا وعادي خالص، بينما الفايبريشن هنا حاجه تانية خالص. ولو جينا نتكلم على الاوبريتنج سيستم والجيم لايبراري، فالبلاي ستيشن هتلاقيه مميز جدا في الانترفيس بتاعه، بيجي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بيوريك الجيم بشكل كامل. كمان بتقدر توصل للسيتنجز وتقدر توصل للكونفيجريشن، طبعا مش هتكلم عنه بالتفصيل، ولكن انا بشوف ان هو من الاجهزه المميزه جدا. وطبعا من اكتر الجيمز الاكسكلوزيف الناجحه جدا الخاصه ببلاي ستيشن فقط هي جاد اوف وور. ويمكن جاد اوف وور من اول جاد اوف وور 1 لحد جاد اوف وور راجناروك من افضل سلاسل الجيم الموجوده لحد دلوقتي. ويمكن هم غيروا هنا الشكل، لو انتوا فاكرين الشكل بتاع جاد اوف وور 1 و2 و3 كمان واسيشن، وانا طبعا بفضل شكل كريتوس القديم عن الجديد ده، ولكن كان لازم التطوير يجي عاجلا ام اجلا. وكمان الستور بتاع بلاي ستيشن ممتاز جدا، وتقدر توصل لكل حاجه فيه بسهوله جدا، وتقدر ان انت تعمل بورشس للجيم بتاعك بشكل سريع كمان. ولو جينا نتكلم عن الاشتراكات، فالاشتراك هنا بلاي ستيشن بلس. بلاي ستيشن بلس فيه 3 فئات، تقدر انت تستخدم البلس العادي وتقدر تستخدم الاكسترا والبريميوم. بس انا بشوف ان في الفتره اللي فاتت يمكن ما كانش فيه العاب بتنزل فيه البلاي ستيشن بلس تقدر ان هي تشجعك ان انت تعمل اشتراك الا الشهر ده. يمكن الشهر ده جايبين ريد ديد ريدمشن وريد ديد ريدمشن 2 كمان من الجيمز الممتازه جدا، كمان موجود جوست رانر واف سي 24، فدي اكسكلوزيفز كويسه قوي. يمكن انا مش مشترك في البلاي ستيشن بلس ومشترك في الجيم باس التيميت لاسباب كتير قوي. مبدئيا طبعا انت تقدر تستخدم الجيم باس جيمز على البي
سي بتاعك او الهاند هيلد الموجوده عندك. وكمان طبعا في اكسكلوزيفز بتنزل زي هيل بليد 2 دي لما نزلت اكسكلوزيف على طول للجيم باس التيميت. الالتيميت كمان في مكتبه جيمز كبيره جدا، بس كمان بيدي لك اشتراك للجيمز كلها الموجوده في الاي اي بلاي. الاي اي بلاي ده من شركه اي اي، بتدي لك الاشتراك ده تقدر انت تستخدم كل الجيمز الموجوده في الاي اي بلاي. وطبعا في مكتبه زي ما انتم شايفين كده كبيره جدا موجوده من الجيمز اللي تقدر تشغلها على طول من الاشتراك بتاعك. وكمان حتى جيمز الاكس بوكس 360 تقدر تلعبها هنا. والميزه هنا كمان لما هم نزلوا الاكس بوكس 360 ما نزلوهوش على انك انت تلعب اونلاين زي البلاي ستيشن لما عملت اشتراك البلاي ستيشن بلس او البلاي ستيشن بريميوم. لما دخلت الجيمز القديمه زي مثلا جاد اوف وور اسيشن لازم تدخل تشغلها اونلاين، يعني هي موجوده في سيرفر في بلاي ستيشن، فطبعا لازم يكون عندك انترنت كويس عشان تقدر تستخدمها. وانا جربت حاجه زي كده وما كانتش تجربه حلوه خالص. ولكن هنا في الاكس بوكس 360 بتقدر ان انت تعمل داونلود عندك للجيم وتشغلها بشكل طبيعي جدا. كمان فكره ان انت تقدر تدخل الجيم بتاعتك، فكره الكويك ريزيوم. يعني انا دلوقتي لما اكون جوه الجيم دي وهي شغاله اقدر انا بس اروح على الهوم واختار جيم تانية كنت مشغلها قبلها، ولو لاحظت كده في الكورنر فوق انا هتلاقي فيه مكتوب كويك ريزيوم، وهتعمل كويك ريزيوم للجيم نفسها. تقدر ترجع للهوم تاني وهتعمل لك كويك ريزيوم من نفس المكان اللي انت كنت واقف فيه اخر مره. ودي ميزه طبعا مش موجوده في البلاي ستيشن 5، ويمكن ده بيوضح قد ايه الكومبوننتس الموجوده في الاكس بوكس سيريس اكس اقوى بكتير من الموجوده في البلاي ستيشن 5. وطبعا زي ما في اكسكلوزيفز موجوده زي جاد اوف وور في البلاي ستيشن، في كمان اكسكلوزيفز مش موجوده الا على الاكس بوكس زي جيم جيرز اوف وور باجزائها كلها. ويمكن جيرز اوف وور مش واخده شعبيه كبيره قوي، ولكن انا بشوفها من افضل الجيمز الموجوده سواء كانت مالتي بلاير او سنجل بلاير. اما بقى لو جينا نتكلم على البرفورمانس نفسه، فالبرفورمانس طبعا هيكون افضل بكتير في الكونسولز لان هي اجهزه ديديكيتد او مخصصه للجيمز فقط، فعشان كده البرفورمانس فيها هتلاقيه ممتاز جدا. ولكن دلوقتي حتى في الهاي اند بي سيز تقدر توصل لفريمات اعلى كمان من الكونسولز الموجوده، بس طبعا انت هتلاقيه معظمهم ويندوز ولازم تظبط بعض الكونفيجريشن في الجهاز نفسه. ولكن لو احنا جينا اتكلمنا دلوقتي على الهاند هيلد بي سي العادي جدا، دلوقتي تقدر تعتبره زيه زي البي سي الهاي اند. كل اللي انت محتاجه الجي بي يو ده، والجي بي يو ده انا اتكلمت عنه في فيديو قبل كده، لو انت ما شفتوش انا بنصحك تشوفه لان الجهاز ده فعلا غير حاجات كتير جدا. كل اللي انت محتاجه انك توصله بالباور بتاعه وتوصل بس منه واير تايب سي 4. ولغايه دلوقتي الاجهزه الشغاله الموجود فيها يو اس بي 4 هي الليجن جو وكمان الام اس اي كلو. للاسف مش هيشتغل مع الستيم ديك ولا على الار او جي الاي. ولو جيت تشوف البرفورمانس هنا هتلاقيه مقارب جدا جدا للموجود في الكونسول، وكمان ممكن توصل لفريمات اعلى بكتير لو انت قللت من الريزولوشن بتاع الجيم نفسها. ولكن انا دلوقتي مشغلها على 1440 بي، وممكن كمان تشغلها على 4K لو عندك شاشه 4K تشغلها عليها، او تشغل الاب سكيلينج اللي هو ممكن يحسن لك الجرافيكس بشكل كبير جدا. عايز اقول لك ان اول حاجه لازم تفكر فيها بانك انت تشتري جهاز يكون بيلبي احتياجاتك بشكل كامل، ودي حاجه ممكن ما تلاقيهاش في الكونسولز وتلاقيها في الهاند هيلدز. ففكره ان يكون عندك هاند هيلد تقدر تشغل عليه الجيمز بتاعتك وكمان تشغل عليه البرامج بتاعتك وتخلص عليه شغلك، فدي حاجه ممتازه جدا. ولكن لو انت عندك مثلا لابتوب او كمبيوتر عادي وعايز تشتري كونسول، فانا شخصيا بفضل الاكس بوكس عن البلاي ستيشن 5 للاسباب اللي احنا قلناها. بس طبعا الاكسكلوزيفز الموجوده في البلاي ستيشن 5 وكمان الكنترولر بتاعه والبلاي ستيشن بورتال والاكسسوارز والفي ار بتاعته، دي كلها حاجات لازم تعمل لها اعتبار لو انت بتفضل الحاجات دي. وفي نفس الوقت من ناحيه الاكس بوكس هتلاقي فيه مزايا كتير زي كويك ريزيوم. بالنسبه بقى للاسعار، لو جينا نشوف في الماركت حاليا هتلاقي الاسعار متقاربه الى حد ما بين الهاند هيلدز وما بين الكونسولز، ودي اسعار الكونسولز ودي اسعار الهاند هيلدز الموجوده. اتمنى تكون وصلت الفكره في الفيديو ده وتكون دلوقتي قادر تقرر ايه الجهاز المناسب ليك وايه الجهاز اللي ناقصك فيهم. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير مع حد ممكن يستفيد بالفيديو ده، واشترك في القناه وفعل التنبيهات عشان يوصلك كل جديد بقدمه. شكرا جدا على المتابعه واشوفكم في فيديو جديد.